ارابيا انبوكسينج. اهلا فيكم بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. اليوم عندي رقم واحد لإلكم، 13 جرام. عن شو عم بحكي؟ 13 جرام يعني مشي. عم بحكي عن اصغر تليفون بالعالم. تليفون خويت قديه صغير، ما بحياتكم معقول تتصوروا فيه 13 جرام. اللي هو اليوم حنحكيكم عن الزنكو تايني تي 1 فون اللي هو موجود هون. بس قبل ما نبلش الحلقة خليني اذكركم، اذا مش عاملين سبسكرايب بليز سبسكرايب. في راسي هون بيكون مبين طول وقت الحلقة، كبسوا على اي ثانية عليه واعملوا سبسكرايب، اعملوا شير، الحقونا على انستغرام، على تويتر وعلى فيسبوك، وقولوا لاصحابكم وميرسي انكم عم تلحقونا بارابيا انبوكسينج. لكن تنبلش دغري بفتح علبة زانكو تايني تي. الزانكو تايني تي 1 اصغر تليفون بالعالم. قبل ما بلش احكيكم على التليفون بس بدي اذكركم انه باخر الحلقه عنا فقره تقييم خليل، وين حاعطيكم رايي بتصميم هالتليفون، بسهوله استعماله، واكيد اهم شيء بسعره. بقى خلينا نشوف هالعلبه من الاول. في خبركم هون انه شوية سبيسيفيكيشنز. اصغر تليفون بالعالم اكيد. فينا نعمل سينك كونتاكتس، موسيقى مع التليفون، مونوكولر سكرين، عنده 3 ايام ستاند باي تايم و3 ساعات فول توك تايم اللي هن وقتها بتشوفوا قياسه اكثر من اللزوم. بلوتوث كونكشن، بياخد نانو سيم، في يعمل ستور لاكثر من 300 كونتاكت و50 اس ام اس. بس اما الشغله اللي عن جد غير قياسه اللي خوات، الشغله اللي عن جد خوات انه فيه فويس تشينجر. يعني اذا انا بدي احكي مع هالتليفون في غير صوتي ل 13 صوت مختلف، منهم رجل، مرة، ولد، حدا ختيار، رسوم متحركة، حدا صغير بالعمر، اوبتيموس برايم تبع الترانسفورمرز، روبوت، وول اي، راب مان، راب وومن. يعني الفويس تشينجر هذا اللي محمس اكثر شيء جربوه بيني وبينكم. وهلا خلينا نفتح اصغر تليفون بالعالم. نفتح العلبة. يعني مش معقول، يعني عن جد اخوات. هلا حفرجيكم، يعني عن جد مش معقول. مثل اللعبة، مثل. تنشوف اول شي شو في بهالعلبة. يوزر مانيول، كيبل للتشريج. في عنده كمان مثل بيت زنكو صغير مهضوم كتير عن جد. وفي عنده بيجي معه وحدة، لانه هيدا اكيد صعبة بنضيعه اذا بدنا نحطه حوالي رقبتنا، ووحدة لنحط السيم كارد. خليني افرجيكم قديه صغير هالتليفون. يعني بدي اجرب قارنه مع قصص كل الناس تقريبا تعرف قياسها. خلينا نبلش نقارنه. اول شي كل الناس تعرف قياس قداحة البيك الصغيرة. يعني مش معقول، يعني اخوات، يعني اصغر من اصغر قداحة بيك. طيب شلناها على جنب. تاني شغلة، الاس دي ادابتر للكارت المايكرو اس دي. يعني ليكو انجا بركي سنتي اكبر منه. واذا تنقول انه عن جد انه هيدي المايكرو اس دي، طيب هيدي مايكرو اس دي وهيدا قياس التليفون. وثالث شغله اللي كمان كلنا بنعرف قياسها هو الكاتشب تبع الماكدونالد. يعني ما في حدا ما بيعرف الكاتشب تبع الماكدونالد. يعني هاي الكاتشب تبع الماكدونالد وهيدا التليفون. طيب قارني. خلينا هلا نشوف اول شي التليفون. شو بنشوف؟ عنا سكرين صغيرة كتير اكيد، يعني بشو بدنا ننتظر. تشارجر مع ميكروفون، وكأنه في سبيكر فون. هلا بنشوف. خلينا مازال عطونا تشارجر، خلينا نحطه على الشارج وندوره دغري. ضوى انه عم بيشرج. يعني عنا منيو بيشبه
منيو قديم تبع التليفونات، اول تليفونات طلعوا. اذا بنفوت على الاورجنايزر هون عنا الماجيك فويس اللي هو الفويس تشينجر، بنفوت فيه وعنا من وومن تشايلد اولد كرتون، يعني كل هول اللي حكينا عنهم قبل هلا بنجربهم. طيب لكن هلا حنفتحه من الميله هون تنحط النانو سيم. المحل صغير. عنا نانو سيم هون من عند موبايل اوبريتور الفا تيليكوم اللي هو من احسن موبايل اوبريتورز بلبنان، واذا عم بيحضروا على الحلقه وحابين يفوتوا معنا بشي حلقه مرت الجاي اهلا وسهلا فيهم. خلينا نحط السيم. السيم بتفوت بلا اي مشكله، وصار عنا تليفون ماشي مع سيم. هلا بدنا نجربه ونجرب نستلقى مساج، نبعت مساج، واكيد نجرب الفويس تشينجر مع مصطفى. اريبيا انبوكسينج. اريبيا انبوكسينج طلعنا برات الاستوديو شوي تنعمل تيست للزنكو تايني تي 1 تليفون. بالاستوديو ما كان عندنا ارسال مزبوط، طلعت برا انا على البلكون تقدر جرب الاوبشن تبع الماجيك فويس اللي بيغير الصوت. بقى حجرب دق له لمصطفى انا مغير صوتي تنشوف شو بيكون ردة الفعل. هلا انا بدي فوت على المسجز وبدي اكتب مسج ابعته لمصطفى. بقى هون اوكي، يعني مع انه الكبسات صغار قدرت اكتبه. ححط سند تو مصطفى، حنبعت المساج. وهون بنشوف انه انبعت المساج. هلا حجرب دق له لمصطفى. في شغله كتير منيحه بهالتليفون نسيت لكم اياها تحت وقتها كنت بالاستوديو، انه وهلا اجاني مسج. شغله نسيت لكم اياها، انه مع انه لانه الكبسات كتير صغار، كل ما بنكبس كبسه وقتها بدنا نعمل نطلب رقم، التليفون حيسمعنا الرقم اللي كبسناه كرمال نكون اكيدين انه كبسنا المزبوط قد ما انه صغير. وهيدي بعتقد اوبشن كتير ذكيه. بقى هون قبل ما اطلب مصطفى في شغله نسيت، انه فوت على الماجيك فويس ونقي الصوت اللي بدي استعمله. وهلا حنقي صوت ولد تشايلد. وهلا حنرجع نطلب الرقم. هلا عم بيطلب. خلينا نشوف. حجرب نعم صوتي شوي كمان تيطلع بعد اكتر مثل الولد. الو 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 مصطفى؟ ايوه كيفك مصطفى؟ تمام. مين؟ عرفتني؟ لا عرفتني؟ لا ما خليل من اريبيا انبوكسينج. شو خ... محمد الصوت؟ خليل. ماشي مظبوط هذا هي البيت. خليل والله خليلي. لا والله خليل مثل ما بدك. بس المهم تعمل سبسكرايب على اريبيا انبوكسينج وتخليك معنا للابيزودات الجاية. اوكي هلا حجرب دق لك مع صوت غير هيدا. اوكي يلا يلا اوكي باي مصطفى. باي. فظيعه. الو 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 خويا مصطفى؟ ايوه كيفك خويا مصطفى؟ تمام عم نحكيك من اريبيا انبوكسينج. حلو. نفس الرقم كل شوي بيطلع صوت جديد. شو هيدا الصوت؟ صوت مين هيدا؟ خليني قل لي شو احساسك هلا وقت سمعت الصوت؟ كنت عرفتني؟ لا ما هو نفس الرقم بس انه كل شوي صوت. مرة بيطلع لي صوت بنت، مرة صوت ولد، مرة صوت روبوت، مرة وفي 13 واحد مش حنجربهم كلهم، بس على كل حال شيء كيف كتير بدنا حلو. نعمل تيست. والتيست التيست يعني 100 انه صح. هذا التليفون يوفي على كل النوعيات تبعه. ايه اكيد اكيد اكيد. ومثل ما شفت انت بعثت لك اس ام اس ووصل لك وانت جاوبتني. صح. وهلا برجع بنشوفك بالاستديو بعد شوي. يلا اشوفك بعد شوي. وميرسي مصطفى لمشاركتك بهالحلقه تبع زنكو تايني تي 1 اريبيا انبوكسينج. هلا اخر شغله بدي اسمعكم اياها هو انه هيدا التليفون اذا حدا بيطلبه عن جد صوته عالي، يعني اصحى تفكروا انه قياسه صغير بس انه ما بنسمعه. بقى حاطلب حالي بس تشوفوا الرنه قد ايه قويه، انه وين ما نكون. يعني ليكو هالرنه يعني كانه هيدي بسينه بس عم بتطلع صوت اسد.
عن جد فظيعة. نرجع بنسكر مش حنجاوب، بس خلينا نرجع على الاستوديو هلا تنختم الحلقة تبع الزنكو تايني تي 1 تليفون، ومنشوفكم بعد 5 ثواني. اريبيا انبوكسينج، اريبيا انبوكسينج. طيب يعني جربناه، شفنا انه هيدا عن جد تليفون شغال، يعني لقياسه تليفون شغال فظيع، يعني قد اصبع، اصغر من اصبع ايدي، يعني شيء مش مع اصغر من اصغر اصبع عندي، يعني شيء مش معقول. في كم محلات عرفتوهم، هول المحلات اللي بحط لك ارجاء ترك التليفون على الباب، قل له تكرم عينك انا هيدا حتى جوات تمه. في حطه لانه ووتر بروف، في حطه جوات تمي وضلني فايت جوات المحل. هيدي اترك التليفون على الباب، ما بقى تزبط، مش لإلي. وهلا فكرت تقييم خليل للزنكو تايني تي 1. التصميم يعني شو بدنا نقول، لانه وقت عن جد حدا بيقول لك اصغر تليفون بالعالم، يعني شو انه قياسه بيحكي عن حاله. بس بالتصميم انا بعطيه 6/10، لانه مزبوط انه صغير، مزبوط انه مهضوم، بس انه لو يعني اذا واحد اصابيعه كبار مثل اصابيعي، مثل ما شفنا الكبسات، يعني برضه بعد شوي، يعني اذا واحد يكون ولد عن جد يقدر يكبس له كبساته، بركي كانوا يكونوا كبساته شوي ارفع. وبركي هون شايف انه كان في محل لسكرين شوي اكبر، لانه هون في فراغ يعني مش مستعمل. بقى بركي بعطيه 6/10، مع الامل انه وقت ينزلوا التايني تي 2 بركي يكون برضه ذات القياس، لانه صعب واحد يصغر اكتر بس يكبروا السكرين. بالنسبة لسهولة الاستعمال بعطيه 6/10 كمان، لأنه تنحكي المزبوط مش كتير سهل استعماله، لأنه قد ما انه صغير وقد ما كبساته صغار، انه اخرتها بعده يعني كأنه عم نحكي تليفون موديل الأول التسعينات، يعني أول موبايل فونز. والمنيو تبعه كمان يعني لانه السكرين هالقد صغير مش كتير هين استعماله. بقى كمان ان شاء الله بالموديل الجديد بيكونوا حسنوا، بس لهلا بعطيه 6/10. وبناحية السعر انا حاعطيه 7/10، لانه انتبهوا انه حاطط اللينكات، انا اذا بدكم تطلبوه في لينك على علي اكسبريس بتلاقوه ب $55، ولينك على امازون وين بتلاقوه كمان تقريبا بين ال50 وال$55. يعني بالسعر انا اعطيه 7/10، لانه ما بعتقد تليفون شغال، تليفون عنده شغلة اللي انا بتضحكني كتير، ومثل ما شفتوا يعني عن جد فظيعة، اللي هي الفويس تشينجر. ومنا هالقد يعني لاصغر تليفون بالعالم واحد يدفع $50 مش هالقد غالي. بالاحرى انه هيدا التليفون مثل ما قلنا بيستعمل كل يوم، بيستعمل كتانة تليفون، بيستعمل كباك اب لكل شيء هيدا التليفون بيقدمه بعطيه. وبالنسبة لسعره 7/10، بعتقد هيدا سعر مقبول لنقدر نقول انه انا عندي اصغر تليفون بالعالم. اريبيا انبوكسينج. بالتلخيص الزنكو تايني تي 1 اليوم بياخد معي 6/10 بالتصميم، بياخد معي 6/10 بسهولة الاستعمال، و7/10 بالسعر. وبشكركم مثل العادة لأنه حضرتوا هالحلقة جديدة تبع اريبيا انبوكسينج. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب إذا مش عاملين سبسكرايب لهلا، بليز سبسكرايب. اعملوا شيرينج مع أصحابكم، لاقونا على الانستغرام، على التويتر، على الفيسبوك، وانطرونا للفيديو الجاي تبع اريبيا انبوكسينج. بشكركم وبقلكم see you next time. Arabia unboxing.